خوتنا، نداء مستعجل لامرأة في عمرها 32 سنة مطلقة، لا غالب عليها. بلغي نداء الأخت الكريمة. أنا امرأة مطلقة وعندي طفلة، نحوس كاش واحد يعاونوني مأوى برك، هذا ما كان. طالبة مأوى نخبي راسي، هذا ما كان. الله غالب ما لقيتش بها وين. هذا واش نطلب منكم. ولا تما كرية ولا؟ معليش، واش المهم مأوى نخبي راسي برك، هذا ما كان. ان شاء الله اختي العزيزه. ودوكا وراكي من دار لدار؟ من دار لدار، ما عنديش. إيه، احكي لنا باش يسمع ما المواطن عنديش الثاني. ما عنديش مأوى، من دار لدار، كل مرة وين، كل مرة نخبي راسي. اللي يحب يعاوني يعاوني وكان بالدعاء، المهم يعاونوني. عندك طفله normalement شحال؟ عندها دوكا هي في 8 سنين. 8 سنين. اه. ان شاء الله فيها خير، ان شاء الله. إن شاء الله نلقاو ناس ربي محسنين اللي يعاونوك. ان شاء الله. اخر كلمه. مأوى برك. انا نطلب مأوى برك، هذا ما كان، نخبي راسي ونخبي راس بنتي، هذا ان شاء الله، ان شاء الله اختي، ان شاء الله الله. يحفظكم. صح اختي. صح.